Cette émission vous est présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث. مشاهدينا، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم Festival de Cannes، واللي كيتنظم بشراكه مع بنك الشعبي. حلقة اليوم كنتواجدوا بجامع الكتبيه بمدينة مراكش. خليكم معنا. اولا، مرحبا بكم معنا. الله يحفظك، شكرا بزاف على الاستضافه. شنو الاسم ديالك؟ سي محمد. سي محمد، مستعد تشارك معنا؟ مستعد. قانون المسابقة سهل. نعم. عندك ثلاثة الاسئله. نعم. الا جاوبتي عليهم كتربح قسيمه شراء مهداة من طرف بنك الشعبي. نعم. مستعد معنا؟ مستعد. تبارك الله عليك. الله يحفظك. السؤال الاول. نعم. شكون هو المنتخب اللي توج بكاس افريقيا سنة 2008؟ 2008، مصر. تبارك الله عليك، رجع حافظ ليه. شوية، شوية، شوية. السؤال الثاني ديال المسابقه، شكون هو المنتخب اللي قصى المنتخب المغربي في نسخه 2019 في كاس افريقيا اللي كانت في مصر في دور الثمن؟ فكر مزيان. 2019، البنين. معلم، عاقل على ضربه الجزاء ديال زياش. شويه. بقى لك سؤال واحد وغادي تربح معنا. نعم. سؤال هو هيرفي رونار توج بجوج القاب ديال كاس افريقيا. نعم. شكون هما جوج منتخبات اللي توج معاهم؟ هيرفي رونار، زامبيا. زيد، باقي لك واحد. الله يثبتنا في الشهاده، كوت ديفوار. تبارك الله عليك، برافو عليك، ربحتي معنا قسيمه شراء شكراً جزيلاً. ديال مهداة البنك الشعبي. شكراً تفضل اسيدي. جزيلاً، شكراً شي جزيلاً. كلمة للبنك الشعبي. شكرا على هذه البادية وتتزامن مع كاس افريقيا افكون 2025. تنشكركم بزاف، شكرا جزيلا لكم، شكرا جزيلا لكم. مرحبا بك معنا، شنو الاسم ديالك؟ آية. مشرفين آية، جاهزة باش تشاركي معنا في المسابقة؟ أه؟ واجدة باش تشاركي معنا في المسابقة؟ شكون هو المنتخب اللي توج ب la Coupe d'Afrique سنة 2008؟ الجزائر. لا، للأسف ما ربحتيش معنا، مرة أخرى إن شاء الله. إن شاء الله. جاهز باش تشارك معنا في المسابقة؟ جاهز إن شاء الله. شنو الاسم ديالك؟ محسن. مشرفين السي محسن. سؤال أول، شكون هو المنتخب اللي توج بكأس إفريقيا سنة 2008؟ 2008، مصر. تبارك الله عليك، باقي لك جوج أسئلة وغتفوز معنا بقسيمة شراء ديال 500 درهم. السؤال الثاني، شكون هو المنتخب اللي قدر يقصي المغرب في دور الثمن النهائي في كأس إفريقيا 2019 واللي تنظمت في مصر؟ كاميرون. لا للأسف، وما عقلتش شكون خليها لزياش، ضربة الجزاء ديال البنين اللي كذا. للأسف ما استيش معنا، إن شاء الله مرة أخرى إن شاء الله. شكرا، merci beaucoup. الله يحفظك. مرحبا بكم معنا. الله يبارك فيك، شكرا. مستعد باش تشارك معنا؟ مستعد. تبارك الله عليك. الله يبارك. السؤال، الاسم ديالك؟ مراد. مشرفين سي مراد. الله يبارك السؤال فيك. الأول، شكون هو المنتخب اللي توج بكأس إفريقيا سنة 2018؟ 2018، 2018 مصر. تبارك الله عليك، باقي لك جوج أسئلة وتربح معنا قسيمة شراء مهداة من طرف البنك الشعبي. السؤال الثاني، المغرب شارك في النسخة ديال 2019 كأس إفريقيا في مصر، تقصينا من دور الثمن، شكون هو المنتخب اللي اقصى المغرب؟ المنتخب اللي اقصى المغرب ضربة جزاء اللي ضيع لنا زياش ضد البنين. تبارك الله عليك. شكون هو المنتخب؟ المنتخب اللي قصانا؟ البنين. تبارك الله عليك، برافو. بقى لك سؤال وغادي تربح معنا القسيمة الشراء. ركز. سعد. راني مستعد. هيرفي رونار المدرب الفرنسي اللي كان مع المنتخب المغربي سبق لي انه توج بكأس افريقيا جوج المرات. شكون هما المنتخبين اللي توج معاهم؟ توج بزامبيا الاولى، الثانية كوت ديفوار. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. شكراً. فزتي معنا قسيمة شراء ديال 500 درهم مهداة من طرف البنك الشعبي. شنو تبغي تقول؟ كنشكركم نتوما، القناة ديال 360، وكنشكروا البنك الشعبي وبهذه المناسبة ديال كأس افريقيا، وشكرا جزيلا، شكرا جزيلا. شنو الاسم ديالك؟ ايناس. مشرفين ايناس. المسابقة سهلة، خصك تجاوبي على ثلاثة أسئلة. السؤال الأول، شكون هو المنتخب اللي توج بكأس افريقيا سنة 2018؟ المصر. تبارك الله عليك، باقي لك جوج أسئلة وتربحي معنا قسيمة شراء مهداة من البنك الشعبي. شكون هو المنتخب الإفريقي اللي قصى المنتخب المغربي في نسخة 2019 من دور الثمن من نهائيات كأس إفريقيا؟ واقيلا البنين. لا. برافو عليك، بقى لك سؤال وتربحي معنا. شكون هو او لا رونار درب جوج ديال المنتخبات افريقية في كاس افريقيا وتوج معاهم بلقب مرتين. شكون هما هاد المنتخبين؟ فكري مزيان. زامبيا. هي باقي لك منتخب واحد. كوت ديفوار. برافو عليك، ربحتي معنا قسيمه الشراء ديال 500 درهم مهداة من البنك الشعبي. شنو تبغي تقولي للبنك الشعبي؟ شكرا بزاف و bonne année. Cette émission vous a été présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث.